هي فين؟ فين اللي تندب في عينها كريمة؟ عايزة ايه فوزية؟ فوزية؟ حاسك ده؟ اسمي ستك فوزية يا بت، ولما تتحدثي معاي عينك تبقى في الأرض. ليه يا حبيبتي؟ كسر عيني ولا ماسكة عليا ذلة؟ خير على الصبح يا عمتي. عمتك؟ عمتك منين يا أختي؟ ما خلاص، هي بقى فيها عمات؟ هي فين الولية دي؟ هي رايحة فين؟ يا نهار أبوك مجندل، بتمسكيني من يدي يا بت؟ ما تضربيني قلمين يا بت كريمة. اسمها بنت عبد الله، ولا تكون انتي نسيت اخوكي؟ اما انتوا كلكم نسيتوه، ما بقاش حد فاكره، ومش بعيد كمان انتي يكون لك يد في موته يا هانم. اتجنيتي يا بت؟ اتجنيتي؟ ايه الكلام الوعر ده؟ انا اقتل اخوي؟ اوعى كده. روحي يا حبيبتي اسالي جبريه، قول لها مين السبب في موت اخويا وشوفي هتقول لك ايه. ايوه، انا عرفت، امك هي اللي مفطماكي على الكلام ده، لكن لا انا مش هسيبها. عمتي امشي دلوقتي احسن. مانيش ماشيه. عارفه امك عملت ايه يا زينب؟ ولعت في جهازي، ولعت في عفشي، ما سابتش حتى معلقه. هو انت فاكره انك هتتجوزي يا فوزيه؟ يا الف نهار ابيض، الف نهار مبروك. لي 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 لي. من زغلتوا يا بنات؟ والله لو حصل ده ان حصل يعني، لا تحزم وارجوس لك في الشارع قدام البيت الكبير، بيت الاكابر والاصول، البيت اللي بيحافظ على ناسه. انت بتتمجلتي عليا يا بنت؟ اه بتمجلت عليكي، ومش انا بس، دي البلد كلها يا ست الستات. عيب يا نادية، دي برضه عمتنا. برضه عمتنا؟ طب ايه قولكم عاد اني هولع فيكم في البيت ده كله. تعالي انت اتجنيتي يا ولية انت ولا ايه؟ اتجنيت؟ بتشتمي عمتك يا بنت؟ عمتي؟ ايه رأيك بقى ان انا من دلوقتي مانيش عمات؟ انا لا عندي قريب ولا عندي بعيد. اللي هيحبني ويشني على دماغه هيبقى جوه قلبي، اللي هياكل حقي بقى يا عمتي هاكله كده بسناني. بالراحة عليها يا زينب، ما تتكيش عليها قوي بده، غلبانة برضك نفسها تدوق الجواز، انما هتعمل ايه؟ العمر خلاص ولا، والارض بارت والجلد شجج. يا لهوي يا وليه، ده انت محتاجه ميه نار تجليكي. ميه نار اما تاكل مصارينك يا بعيده، انا هولع في البيت ده وفي الكل جليله. اوعي تهيئي بيت يا فوزيه. تولعي في مين؟ تولعي في مين يا عانس يا عرة النسوان؟ انت يا بنت تشوفي لك تربه تروحي تحجزيها وتقعدي جنبي منها قبل ما التراب تتزحم، وانت فاكره نفسك مرة؟ انت فاكره انت جايه بتتحجمي علينا؟ بتضربوني كده يا كريمه؟ انا هولع فيكي زي ما ولعت في عفشي. عفشك ولا انا ولعت في عفشك؟ ايوه انت بتتكيكي يا بنت. لعلمك بقى يا عمتي، اللي ولع في عفشك انا مش امي. انت يا زينب؟ انت ولعتي في عفشها؟ حبل ما نولع فيك يا بعيده، بره يا بنت. اوعي بره، انا اوريكم بره. امشي بره، ده لما تاخد